بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وبارك وسلم. كيف انضم الشيخ محمد عمر البالنبري رحمه الله إلى جماعات الدعوة والتبليغ وأفاد الأقوام والبلاد؟ من كلام الشيخ محمد قاسم القريشي رحمه الله. الشيخ إلياس رحمه الله بدأ هذا الجهد على أن يعتمدوا على الله وتوكلوا عليه، وأرسل الجماعات إلى العالم، ولكن لم يقل قط عندي كم من الفلوس. كان يحيي الناس لا على يقين الجيب بل على يقين الغيب. كان يرغب أهل الإيمان وخاصة العلماء في يقين الغيب، اليقين على المغيبات وعلى خزائن الله. وإن لم يكن اليقين في العلماء فأين نجده؟ مرة أنشد الشيخ بيتا بالفارسية معناه: إذا بدأ الكفر ينتشر من الكعبة فأين يبقى الدين والإسلام؟ فإن لم يكن في العلماء العلم والتقوى والتزكية فكيف نجدها في العامة؟ نحن الذين درسنا صحيح البخاري وصحيح مسلم، فإذا أردنا أن نرى العمل بهما في العوام فكيف نجد؟ درسنا نحن ويعمل به الآخرون، تناولنا الدواء نحن ويرزق الصحة الآخرون، فكيف يكون هذا؟ الذي يتناول الدواء فهو الذي يرزق الصحة، فالذي يأكل الطعام هو الذي يشبع فيعمل بصحيح البخاري ومسلم الذي يقرأهما. فلذا إخوتي، فكرة الدعوة والتبليغ فكرة عالمية، خلق الله العلماء لهذه الفكرة. العالم هو العالم، فالعالم هو عالم صغير في العالم الكبير. قام الشيخ إلياس رحمه الله فأقام الله على فكرته مئات الآلاف من الناس ببركة هذا الجهد. الشيخ محمد عمر رحمه الله البالنبري رآه كثير من الناس. عندما تخرج من دار العلوم ديوبند ذهب إلى بومبي مدينة في الهند، وصار إماما لمسجد، وكان راتبه 200 روبية، وكان هذا القدر كافيا في ذلك الزمن. فكما من عادة أهل الدعوة أنهم يقولون للعلماء والعوام للخروج في سبيل الله، فقالوا: يا مولانا اخرج أنت للسنة. وكما هي طبيعتنا أعني العلماء، فقال الشيخ: ما أفعله أنا؟ أليس هذا جهد الدين؟ أنا أصلي بالناس وأعلمهم القرآن وأخطبهم وأؤلف، هذا أيضا جهد الدين، فماذا غير هذا؟ أنتم تقولون دائما الدعوة والخروج. فالشيخ عمر رحمه الله أوعدهم وهددهم. وهناك كثير من أقرباء الشيخ محمد عمر كانوا قد انضموا إلى جماعة الدعوة والتبليغ. فأحد المشايخ من أقربائه ذهب إلى بيته ولم يكن بينهما تكلف، فبدأ يكلم الشيخ محمد عمر وقال: يا مولانا، اليوم حدثت قصة. هناك طبيب هو يفحص المرضى، عنده مرضى كثيرون، منهم من أصيب بالزكام أو البرد أو الحمى، أو يجد الألم في بطنه أو في قدمه. فكان في هذه الحالة إذ جاءته امرأة باكية صائحة وقالت إن زوجها أصيب بنوبة قلبية
ولم يكن أحد في البيت إن لم تذهب أيها الطبيب على الفور لعله يموت. فقال هذا الطبيب غاضبا: أنا جالس هنا كذلك أفحص المرضى، ليس لي فرصة أن أذهب. فقال الشيخ محمد عمر: لا حول ولا قوة إلا بالله. على هذا الطبيب أن يذهب على الفور، وعليه أن ينقذ الذي قرب من الموت، وهذا الذي به صداع سيزول صداعه، وكذلك الذي أصيب بالحمى أو الزكام يمكن أن يعالج بعد قليل، ولكن الذي يموت على هذا الطبيب أن يذهب على الفور. فقال هذا الشيخ الذي كان من أقربائه: يا مولانا، أنت تعلم من الذين ليسوا بمكلفين الآن سيكلفون إذا بلغوا الحلم. هم ليسوا بمكلفين، ولكن هناك عشرات الملايين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم يذهبون إلى قبورهم بدون الصلاة وحتى بدون الشهادتين، فهؤلاء كادوا أن يخرجوا من حد الإيمان، فعلينا أن نذهب إليهم. فقال الشيخ محمد عمر رحمه الله: صدقت يا شيخ، نعم، هؤلاء الذين أعلمهم سيكلفون في المستقبل وسيحفظون العلم، هذا ضروري، ولكن الذي قد بلغ الحلم وهو مكلف الآن وليس عددهم واحدا أو اثنين، بل عددهم في عشرات الملايين وفي كل مدينة وبلدة. ثم ذكر الشيخ أحد المشايخ وقال: كان قد درس إلى تفسير الجلالين، ولكن انتشرت فكرته في العالم كله لأنه نوى للعالم كله. وهكذا كما أخبرتكم عن شيخ محمد عمر رحمه الله، كان قد خرج ل40 يوما أولا، فكان يقول إلى آخر عمره: لم أكمل حتى الآن 40 يوما. نعم، إن كان إماما في مسجد كان قد أفاد ذلك الحي. نعم، كان من الممكن أن يخرج 50 أو 100 حافظ، وكذلك كان من الممكن أن يهدي 50 أو 100 إلى الصراط المستقيم. ولكن ماذا استفاد وأفاد بعد الخروج في سبيل الله وبعد أن كان عضوا ناشطا لجماعة الدعوة والتبليغ؟ لم يفد 100 ولا 1000، بل أفاد مئات الآلاف، وأفاد البلاد والأقوام.